وصفة لاتاي اللي دارت حالة وجابت 4 ملايين مشاهدة، عاودتها لكم اليوم مع بعض التغييرات اللي قالوهم لي في les commentaires. تبعوا معايا. المقادير اللي علمهم لي راجل خالتي راح يقعدوا هما، مانيش راح نبدلهم، بصح لازم تجيبوا une théière. قالوا لكم ما طيبوش في الكاسرونه على خاطرش ماعن لاتاي ما لازمش يقيسهم ليدام، و même كي تغسلوهم لازم يتغسلوا وحدهم، هكا قالوا لي انا خاطيني. المهم ديروهم فوق النار باش يغلي هذاك الماء، ونجيب نص كاس تاع لاتاي. هاد الخطرة نشلوه بالماء البارد، قالوا لي ما تشليش بالماء السخون باش نحولوا برك الغبرة ديالو. بعد ما نصفيه نفرغو في هذاك الماء اللي كان يغلي، نغلق عليه، نقص النار كامل، لازم يطيب مده 20 دقيقة à petit feu، خلوه على خاطره. من بعد نجيب نص كاس تاع السكر، ياك قلت لكم القاعدة تقول قد لاتاي قد السكر، et après كل واحد وال goût ديالو. et puisque المرة اللي فاتت درتو لي حاله كي درت الرغوه بال bras mixeur، هذا الخطرة مالا خدموا لي يديكم، لازم تقعدوا تفرغوا فيه من بقراج لبقراج ولا من البقراج للكاس، المهم حتى تخرج لكم هذيك الرغوه. ما تنساوش النعناع الاخضر كي تجوا تقدموه، وإلا ما كانش عندكم تقدروا تستعملوا اليابس كي يكون يغلي لاتاي مع الاول، وراكم رايحين تتحصلوا على افضل اتاي تقدروا تشربوه واستمتعوا بالبنه. à la prochaine.